السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة اليوم. ان شاء الله عاوتاني غادي نشارك معكم الطريقة ديال طريقه العصير، ولكن هذا النهار مختلف، ماشي بحال الفريز والبنان اللي درته البارح. كيف ما كتشوفوا هنا عندي بنانه، عندي واحد 6 الحبات ديال الفريز، وعندي الباربه بالماء ديالها اللي تسلقات فيه، ماشي شي ما بزاف، غير شوية، شي كاس ديال الماء العصير الباربه. وعندي هنايا اللبن وهذا السكر، غادي ندير السكر. وهنا انا دايرة كاس ديال الحليب قد هذا. المهم كديروا قد الحليب قد اللبن، او كديروا غير اللبن بوحدو. هذا اللبن كيف ما كتشوفوا الكاس تبارك الله، هذا اللبن بلدي، ماشي داك اللبن اللي مخلط بالماء، هذا اللبن بلدي. وغادي نطحنوه. هذا هو العصير ديالنا خاثر. انا كنقول لكم ما كاينش ما احسن من حاجة الدار. شوفوا تبارك الله، هو هذا العصير ديال، هو هذا العصير بالصحة والراحه. شكرا.